السلام عليكم ورحمة الله. كان تلميذ ضابط صف في مدرسة أهرموم العسكرية، وكان من المشاركين في انقلاب الصخيرات. الانقلاب اللي كان بتخطيط من الجنرال المذبوح وتنفيذ الكولونيل عبابو بمشاركة ضباط وتلاميذ مدرسة أهرموم العسكرية اللي ما كانوا عارفين عليه والو. هضرنا على تفاصيل وأحداث الانقلاب، واليوم غادي نهضروا على تفاصيل كيفاش فلت الحسن الثاني من هذه الخطة الانقلابية، وغادي نتعرفوا على شخصية العسكري التلميذ اللي انقذ الحسن الثاني من الموت. شخصية اليوم سارجان كنوش محوش. يلا ومعايا نبقشوا شويه باش نكتشفوا واش في الخنيشه. داكشي على صلي على رسول الله عليه الصلاه والسلام. ويلا نبداو بسم الله. الكولونيل كنوش محوش من مواليد عام 1948 بأقنول في الريف، وهي نفس المنطقة اللي كينحدر منها الجنرال المذبوح والكولونيل عباب. ابتدائي قرا تنقلا ما بين أكادير وإنزكان وخميسات ووجدة، وغادي يشد البكالوريا في الرباط. عام 1966 غادي يلتحق بالأكاديمية العسكرية بمكناس، وغادي يتخرج منها برتبة رقيب سارجان. تقريبا قبل شي 3 شهور ولا 4 على الانقلاب كان التلاميذ كيخوضوا تدريب عسكرية مكثفة في مدرسة أهرموم العسكرية، وكانت الاستعدادات تما كتجري بواحد الشكل رهيب، وكان كلشي كيتسائل واش المغرب غادي يخوض شي حرب ولا شنو، وحتى واحد ما كان عارف الاجابه. الكولونيل عبابو تسخرت ليه امكانيات هائله، وكانوا كيعطيوه اللي بغى. تقريبا واحد الحوض بيسين فيه شي 100 متر تقريبا مربع، عمرو كامل بالذخيره الحيه، القرطاس ديال بصح، وعطى الاوامر ديالو للضباط والتلاميذ كل يهز على شكل. في اليوم الموعود اللي هو عيد ميلاد الحسن الثاني غادي يخرجوا من مدرسه أهرموم العسكريه في اتجاه الصخيرات في الشاحنات العسكريه. وبالنسبه للتلاميذ كانت الوجهه مجهوله، ما عارفينش فين غاديين. ملي وصلوا لمنطقه زقوطه ما بين فاس وسيدي قاسم، دارت بيناتهم الاخبار بانهم غادي يتوجهوا لبن سليمان. ملي وصلوا لبولقنادل تعطاتهم اوامر باش يلوحوا عليهم الباش ديال الشاحنات باش ما يبقاوش يبانوا، وتعطاتهم اوامر بالتاهب يديهم على السلاح تحسبا لاي خطر ممكن، وإلا سمعوا عباره فوه يطلقوا القرطاس. الهضره اللي كانت كدور بيناتهم في ذاك الوقت هي ان واحد الخليه ارهابيه انتقلت من مراكش لبن سليمان، وغاديين في اتجاه القصر الملكي في الصخيرات، وكيهدوا حياه الملك الحسن الثاني. ملي وصلوا للوجهه ديالهم توالت الاحداث، وعبابو غادي يقتل الدراكيل اللي غادي يطلب منه الرخصه للدخول للقصر، وعاوتاني غادي يتواجه مع الكولونيل عبد القادر لو باريز اللي ما غاديش يبغي يخلي عبابو يدوز، ولكن الكولونيل عبد القادر لو باريز غادي يطيح بالرصاص ديال عبابو. المهم الجيش اللي جايب معاه عبابو غادي يتقسم على جوج، النص بقياده عبابو اللي غادي يدخل من الباب الرئيسي ديال القصر، والنص بقياده خوه محمد عبابو اللي غادي يدخل من الباب الخلفي ديال القصر. اعتمدوا واحد الخطه على الطريقه الروسيه، غادي يحاصروا الضحايا اللي في القصر على شكل كماشه بانس. هادو اللي وضعوا الخطه ديال الانقلاب بغاو يضربوا عصفورين بحجر واحد، بحيث ان الجروب اللي غادي يدخل من الباب الرئيسي غادي يحاصر الضحايا مع الجروب اللي غادي يدخل من الباب الخلفي، وغادي يصفيوها ليهم، ولكن الجروبات بجوج ما غاديش يسلموا من القرطاس ديال بعضياتهم، وغادي يصفيوها لبعضياتهم، وبهذا غادي يتهناو منهم الريوسه الكبار، وهما غادي يتكفلوا بالقبض على الحسن الثاني. ولكن تجري الرياح بما لا تشتهي السفن. راس الحربه ديال الانقلاب الجنرال المذبوح اللي كان اصلا مرافق للحسن الثاني غادي يوقع بينه وبين الكولونيل عبابو واحد النباش اللي غادي ينتهي بالموت ديال الجنرال المذبوح. وباش ما نطيحوش في التكرار ديال الاحداث، القصه ديال انقلاب الصخيرات ها هي، سير تفرج فيها وغادي تلقى الرابط في صندوق الوصف. المهم ملي ناض القرطاس الضيوف ديال الحسن الثاني كله فين شده، كاين اللي هرب، كاين اللي تشد، كاين اللي تجرح، كاين اللي مات. راك عارف الاحداث ديال القرطاس، بنادم كيتخربق. الحسن الثاني في ديك الظروف سلت وتخبى في المراحيض الملكيه، هو جنرال اوفقير والدليمي، احمد العلوي، احمد السنوسي، الطيار ديال الملك احمد البلافريج، وشي وحدين اخرين. الكولونيل عبابو غادي يعوج باغلبيه الرجال اللي معاه للرباط باش يسيطر على مراكز السلطه في البلاد، القياده العامه للقوات المسلحه ووزاره الداخليه، هيئه البريد والاذاعه والتلفزه. الا سيطر على هذه المراكز كامله غادي يعلن على النجاح ديال الانقلاب، وغادي يرجع للصخيرات، وديك الساعه غادي يقرر شكون يعيش وشكون يموت. عبابو خلى خوه في القصر ديال الصخيرات وعطاه امر باش يشد كاع اللي في القصر، الملك، العائله الملكيه، اعضاء الحكومه، قاده الجيش واجهزه الامن، زعماء الاحزاب السياسيه، السفراء والقناصل، وقال لي الا ما رجعتش مع الثمانيه قتل كل شيء. هنا غادي تاخذ القصه واحد المنحنى اخر من غير اللي كان مخطط ليه عبابو. هنا واحد الجندي سارجان دخل القصر كيبقش، حيت الجنود ملي ناض القرطاس وهذه كله فاش تلاها كله واش مشى كيدير، كاين اللي مشى ياكل، كاين اللي مشى يسرق، كاين اللي مشى كيبقش في الرهائن. المهم دخلنا السارجان دخل القصر كيتختل في واحد البلاصه حتى كيسمع اصوات ديال شي اشخاص كيقراو في اللاطي. تقدم لعندهم دق عليهم الباب قال لهم يخرجوا، هازين يديهم خرجوا. هو ما كانش عارف شكون هما، كان الحسن الثاني، الجنرال اوفقير، الجنرال الديمي، طيار الملك، احمد السنوسي، احمد بلافريج، احمد العلوي. المهم قال لهم لصقوا مع الحيط، وهو موجه لهم سلاحه، لصقوا مع الحيط قال لهم هبطوا يديكم.
ربطوا يديهم. كيف ما كيقول كنوش محوش في كتابه رقصة الذئاب في حضرة صاحب الجلالة. هذه الواقعة لها علاقة بلقاء السابق بالجنرال مولاي حفيظ العلوي والأمير سيدي محمد ومربيته. فلما غابوا عن أنظاري كنت أبحث عنهم داخل القصر، فسمعت أشخاصا يقرؤون اللطيف. نحن العسكريين عادة لا نثق في أي شيء. اعتبرت اللطيف الذي تتم قراءته بمثابة فخ يمكننا أن نسقط فيه، وأنا كنت مسلحا بما فيه الكفاية. وطرقت عليهم الباب بقوة، وطلبت من الأشخاص الذين يقرؤون اللطيف أن يخرجوا ويرفعوا أيديهم إلى السماء، وهددتهم إن لم يفعلوا، فامتثلوا لأوامري. لم أكن أعرف من هم هؤلاء الأشخاص، فالأمر يتعلق بالحسن الثاني شخصيا، والجنرال دليمي والجنرال أفقير ومولاي أحمد العلوي وطيار الملك وآخرون. فطلبت منهم أن يصطفوا بجانب الجدار، ثم طلبت منهم أن ينزلوا أيديهم. ملي طلب منهم السارجان كنوش محوش يشرحوا ليه اش واقع، تقدم واحد من هذوك الناس، هو ما كانش كيعرفه، ولكن من بعد غادي يعرف بأن هذاك هو الملك. الملك كان لابس واحد اللباس صيفي مدني، واصلا السارجان ما عمره شاف الملك مباشره. وملي هضر مع السارجان بقى كيحلل في الصوت، كان الصوت ما غريبش عليه. الملك قال ليه برد ولدي برد، انا غنشرح لك كل شيء، واش بغيتي نشرح لك؟ السارجان قال ليه شرح لي. والحدود الساعه السارجان ما عارفش بان الحسن الثاني اللي هضر معاه. كيحكي كنوش محوش في كتابه: والى حدود الساعه لم اتعرف على هويه الملك، فنظر الي وعرف انني ادخن لانه شاهد علبه السجائر في جيبي، وقال لي: عندك لوقيد؟ قلت له: نعم. قال لي: شعل شي وقيدة. شعلت وقيدة وبقيت شاد العود حتى سالت الوقيدة، حرقتني ورميتها. هنا تدخل الملك وقال لي: مالك لحتي الوقيدة بعد ما حرقاتك؟ هادشي اللي وقع لكم، استعملوكم بحال الحطب باش يشعلوا العافية، ومن بعد غادي تحرقوا نتوما. وكمل هضرته وقال لي: من يحدثك هو صاحب الجلالة، أنا القائد الأعلى لأركان القوات المسلحة الملكية، واش بغيتي تقتلني؟ السارجان بدا كيقفقف وما عرفاش يسبق ولا يوخر، وهو اللي يلاه كان موجه سلاحه في وجه ملك البلاد. قال ليه: ما عرفتكمش يا سيدي، انا كنشوفكم غير بالزي التقليدي ولا الزي الرسمي. قال لي الملك: دابا عرفتيني، ادي التحيه العسكريه. ادى التحيه العسكريه، الملك مد ليه يدو باسها، قراو الفاتحه باش يطمئنوا لبعضياتهم. السارجان عاود للملك على التعليمات اللي تعطاتهم من طرف عبابه، وقال لي بان عبابه قتل المذبوح. هنا الحسن الثاني غادي يسولوا على صحابه. السارجان غادي يقول للملك بان خاصهم يبقاو مخبيين. حسن الثاني غادي يقول ليه يعيط على شي 3 ولا 4 من صحابو يكون يثيق فيهم. السارجان غادي يعيط على 3 من صحابو، غادي يجيو قدام الملك، تا هما غادي يتصدموا، غادي يأديو التحيه العسكريه، غادي يبوسوا للملك يدو. Des soldats qui étaient là-bas, un des cadets, me fit signe de le suivre. Pour vous parler très franchement, j'étais à peu près convaincu qu'il m'entraînait dans un recoin afin de pouvoir m'exécuter dans la plus grande tranquillité. Lorsqu'il se vit à l'abri des regards indiscrets, il se mit au garde à vous. Je lui commandai repos, il se remit au repos. Je lui recommandai garde à vous, lui tendai ma main et lui dis qu'attendu pour baiser ma main. Ce qu'il fit. Alors je lui dis: mais qu'est-ce que c'est que cette histoire? Il m'a dit: on nous a dit que le palais était attaqué, que votre majesté avait des ennemis et nous sommes montés. Maintenant je tiens à vous dire que vous en avez encore des ennemis, veuillez vous cacher. Je lui dis: non, appelle tes camarades, baissez les canons de vos armes, suivez-moi. Et c'est alors que je tins ce langage à un groupe de 6 ou 7 cadets en leur disant: il est inadmissible que vous ayez fait de l'armée royale ce que vous en faites maintenant. Cela est indigne et non conforme à ce que j'attendais de vous. Immédiatement, quelques-uns se mirent à pleurer et nous avons récité la Fatiha, qui est la première sourate du Coran. Et je dois dire qu'à partir de ce moment-là, ça a été le dernier épisode, l'épisode du dénouement, qui a fait que j'ai pu récupérer tous les officiers qui étaient prisonniers et les expédier dans les différentes régions ou les différents services
الملك الحسن الثاني قال لهم ما تخافوش ما تخلعوش. واحد منهم قال ليه سيدي الكولونيل عبابو قال لنا بان انت في خطر وحنا هنايا باش نحميوك. الحسن الثاني جاوبو قال ليه مزيان حنا دابا لاباس، انا بخير ما حدي معاكم وانتم بخير ما حدكم معايا. الجنود كاملين حضروا رؤوسهم احتراما للملك الحسن الثاني. الحسن الثاني قال لهم يلا ونقراو الفاتحه هي ام القران وكتشافي من الهم والاحزان والضيق. وكانت هذه اللحظه فاش قراو الفاتحه بحال بيعه جديده من طرف تلاميذ العساكريه للملك الحسن الثاني. من بعد ما تاكد الحسن الثاني باللي راه هو اللي ولا مسيطر على الوضع، واللي زاد عاونو في هادشي هو الهيبه اللي كانت عنده والذكاء ديالو. سول الجنود ديالو قال لهم واش بانوا لكم لي كامارات ديالكم باقا مخلصين لله والوطن والملك؟ جاوبوا واحد قال ليه بان لي زوفيسي راهم ضدك وباغيين لك الشر، ولكن لي سوزوفيسي راهم مخلصين ليك سيدي. المهم الحسن الثاني صيفطهم يجيبوا صحابهم المخلصين. من بعد ما رقى السارجان كنوش محوش لدرجه ليوتنو كولونيل ورقى صحابه لدرجه الضباط، شويه بشويه التلاميذ العسكر غادي يبداو يتجمعوا حول الملك الحسن الثاني، والملك الحسن الثاني غادي يولي قائد عسكري وميداني، وغادي يحط واحد الخطه اللي غادي يمشيو عليها كاملين. كيقول كنوش محوش بدأ الحسن الثاني يقدم لي خطته العسكريه لحمايته، وكان إلى جانبه الجنرال أفقيرو الدليمي ومولاي أحمد العلوي وطياره الخاص وآخرون. فأمرني أن أضع الجنود في جميع المنافذ التي يمكن أن يأتي منها أي خطر محتمل، وكذلك فعلت. وطلب مني أن أضع حاجزا ولا أسمح لأي كان أن يعبر هذا الحاجز إلا الأشخاص الذين يطلبهم هو شخصيا، وأي شخص أراد اختراق الحاجز بدون إذنه فقد أعطى أوامره بأن تتم تصفيته بالرصاص. المهم اللي سيطر الحسن الثاني على الوضع، الأخ ديال عبابو غادي يهرب لعند عبابو للرباط المقر الإذاعة والتلفازة. الحسن الثاني غادي يعطي كاع الصلاحيات ديالو للجنرال أفقير باش يوقفوا هذا الانقلاب. أفقير والجنرال دريس بن عمر غادي يتكفلوا بالقضاء على الانقلابيين. عبابو غادي يموت في مقر القيادة العامة للقوات المسلحة في الرباط في تبادل إطلاق النار هو والجنرال البوهالي اللي غادي يموت حتى هو. عبابو غادي يتقاس بالقرطاس وغادي يطلب من الضابط عقة باش يصفيها ليه. عقة غادي يتردد ولكن غادي ينفذ الأوامر ديال الرئيس ديالو في آخر المطاف، وغادي تكون هذه هي النهايه ديال عبابو. الانقلابيين اللي كانوا مع عبابو بقاو عارفين ما يديروا، هربوا تشتوا في الرباط وتمت المحاصره ديالهم من طرف الجيش. كاين اللي بقى هارب حتى شدوه، كاين اللي سلم نفسه. المهم 10 ضباط تحكم عليهم بالاعدام وما تبقى تحكم عليهم بالحبس. وهذوك اللي كانوا في القصر ديال الصخيرات ملي سلموا نفوسهم الملك الحسن الثاني ولبسوا لي يدو ولا كتفو ولا قراو معاه الفاتحه تكتب لهم عمر جديد وحياه جديده. Nous sommes maintenant derrière la cathédrale où de nouveau les tirs sporadiques ont lieu, car maintenant, étant donné que des poches de résistance ont encore lieu à Rabat, vous entendez des automitrailleuses derrière nous et des fantassins qui cernent le quartier. Ça tire encore dans certains coins de la ville, du quartier de l'ambassade de France, du côté également du Palais Royal, et les mutins auraient pris des otages et on essaye actuellement de les rechercher. Vous voyez que la situation est encore très confuse à l'heure où nous vous parlons. سارجان كنوش محوش ترقى من درجة سارجان لدرجة ليوتنو كولونيل، هي نفس الدرجة اللي كانت عند الكولونيل عبابو. التلاميذ اللي كانوا معاه كاملين ترقاو لدرجة ضباط. كنوش محوش ولا مقرب من الحسن الثاني، غدق عليه بالهدايا، ولا مقرب منه وكيعيط عليه كيستدعيه يريح معاه في السكنه ديالو ويبقاو يهضروا. كتب له شي هدايا بحال كريمه، ولكن قال بان دريس البصري ضمسوا فيهم وما وصلوا من هدايا الملك حتى حاجه. وصلنا للنهايه، كنتمنى تكون استفدتي معايا وخير شويه. الا عجبك الفيديو ما تنساناش من جام، وإلا بغيتي تبقى توصل بالجديد ديالي ما تنساش تشترك في القناه بطبيعه الحال. وميعادنا الاسبوع الجاي ان شاء الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم.